مشاهدي قناة شوف تيفي، الساكنة ديال سلا، خصوصا المدينة القديمة، خذوا الحيطة والحذر ديالكم. الرياح القوية اللي كتوصل بين 80 حتى 100 كيلومتر في الساعة كتشكل خطر على الساكنة، خصوصا الناس ديال هذا الحي هذا المدينة القديمة. كيف ما تشوفوا معنا هذا الفانوس اللي كاين كيتزعزع ويقدر في اي لحظة بسبب الرياح القوية يقدر يطيح، سواء فوق الرؤوس ديال المواطنين او ديال السائقين. فهذا الفانوس هذا كيتزعزع الان وفي اي لحظة يقدر يطيح كيف ما طاح هذا، الوزن ديالو ثقيل ويشكل خطر مباشر على الشخص اللي طاح ليه فوق الراس ديالو. لهذا مشاهدي قناة شوف تيفي، الحاضر يعلم الغايب، ونتمنوا على انه توخذ الحيطة والحذر هنايا في اي لحظة يقدر يطيح هذا الفانوس. نحاول انا نقربو شي شوية، عندك شي شوية، نحاولوا انا نقربو لكن كحز عليه ما يطيحش علينا. هذا الفانوس هذا اي لحظة يقدر يطيح. صافي صافي احنا نزيدو، انا نحاولوا اننا نبعدوا عليه باش ما يشكلش علينا خطر، وكما طايح الفانوس الثاني اللي هي هاد الفانوس هذا في اي لحظة يقدر يطيح. صافي سير.